السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين، عيد سعيد علينا اجمعين. النهارده بقى يا حبايبي ده الانتاج بتاعي، الحمد لله. دي تاني مرة تطلع، انا وريت لكم اول مرة. استنوني يا حبايبي قريبا اوريكم بقى من اول ما كانوا في البيضة لحد ما طلعوا، والحمد لله زي ما انتم شايفين كده طلعوا لي 3 والحمد لله. شايفين يا حبايبي بتاكلهم ازاي، رغم ان هم بره وكبروا عندهم شهر اهمت، بس بسم الله ما شاء الله. الام ام طبعا، سوا عصفوره سوا حمامه سوا اي حاجه. شايفين بتاكلهم ازاي؟ شايفين يا حبايبي؟ ونزلت لهم كمان عشان تاكلهم براحتهم. بس انا ان شاء الله انا هفطمهم على شهر ونص باذن الله. يعني كده عندهم شهر، هفطمهم ان شاء الله باذن الله على شهر ونص. هات التانية، هات التانية كده جنبي، هات التانية جنبها صوركم بس. التانية استنى، مش عارف هي بتعمل ايه. استنى، استنوني بقى يا حبايبي قريبا ان شاء الله واوريكم بقى العصافير بتاعتي من كانت صغنطوطة لحد ما انتوا شايفينها كده عندها شهر. استنوني. شكلها حلو. خلاص خلاص خلاص. قلت لك وديني لامي.